السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة أنا هعمل كيكة هشة جدا من غير بيكنج باودر ولا بيكربوناتو ولا كمان من غير فصل البياض عن الصفار. شايفين قد ايه هشة جدا جدا جدا، بطريقة ظريفة جدا وسهلة قوي قوي قوي، من غير ما تقعدي تعملي تفصلي الصفار عن البياض او تحطي اي مكونات رفع للكيكة. نبدأ الوصفة ونسمي الله. اول حاجة عندي ده سكر ناعم او خشن، مفيش مشكله، يعني مش لازم يكون سكر بودر. بيض 6 بيضات، انا هكتب لكم المقادير في صندوق الوصف. 6 بيضات و هضربهم بس كده شويه عشان يعني يتجانسوا شويه بالمضرب اليدوي عادي. وبعد كده انا عندي ميه حطيتها في حله، حطيتها على النار، هتغلي خلاص اشيلها من على النار واحط البيض ده فوقيه. الفكرة ان انا كل ما كان البيض دافي شوية كل ما كان بيديني قوام هش جدا جدا جدا. انا عاوزة اوصل اللي عنده ترمومتر يوصل البيض ده ل من 37 ل40 درجة. خلاص. آه، انا عندي دي ميه لبن، سوري، لبن وزبده. لو انا عايزه اخلي مثلا الكيكه بطعم البرتقال هحط بدل اللبن احط عصير برتقال. احطهم في الميه الدافيه اللي انا شلت منها البيض. بعد ما اوصل، طب اللي ما عندوش ترمومتر يعني انا احط طرف صباعي كده، الاقي البيض دفي دفي، يعني عارفين زي ما بنعمل اللبن عشان نعمله زبادي، هنخليه نوصله للدرجه دي دافي جدا، دافي يعني ميبقاش سخن يا جماعه، خلي بالكم. بعد كده هتضربه بمضرب البيض لغاية ما اوريكم القوام على سرعة عالية، الأول على سرعة عالية وبعد كده اوريكم القوام اللي هيوصله. شايفين بدأت تهيش ازاي وتفتح؟ هتفتح أكتر من كده، هتشوفوها دلوقتي. شايفين فتحت خالص ازاي؟ شايفين الهشاشة دي بتغني تماما عن البيكنج باودر وبيكربوناته وان احنا نفس الصفار ابيض، سهلة جدا جدا جدا. هحط الفانيليا في الفترة دي بقى، هحط الفانيليا و هضرب ضربة كده، وبعد كده هعملها على سرعة متوسطة عشان انا مش عايزة الهشاشة دي كلها الهوا ده كله ينزل. شايفين القوام هو كده خلاص حلو، بس انا يعني هضرب بس دقيقة كده على سرعة متوسطة لغاية ما يديني القوام ده. شايفين القوام ده قوام ممتاز خلاص كده. بعد كده انا احط مقدار الدقيق بتاعي وعليه رشة ملح، معلهوش ولا بيكنج باودر ولا بيكربونات. هنحطه ننخله، وبعد كده بالسباتولا او معلقة خشب. شايفين التقليب، طريقة التقليب مهم جدا عشان ما نزلش كل الهواء اللي انا دخلته في البيض. اول ما الاقي دي اختفى خلاص اوقف تقليب. هاخد من تحت لفوق واقلب كده المعلقة زي ما انتوا شايفين بالظبط. انا خلاص اختفى عندي الدقيق، هستكفي بكده. الخليط زي الزبدة اهو ساح واللبن دافي شوية. باخد مقدار كده شوية من الخليط واحطه على الخليط اللبن والزبدة واقلبه شوية. انا عندي السلطانية دي كانت صغيرة فجبت سلطانية اكبر عشان ما كنتش عارفة اقلب فيها يعني. انا عاوزة بس بحيث ان الخليط اللبن والزبدة لو دخلته على طول على خليط الكيك هضطر اقلب كتير قوي في الخليط ولغايه ما يختلطوا في نفس ف هي يعني هينزل هوا كتير من الخليط بتاعي.
فانا مش عايزه كده، فانا خدت شويه خليط اقلبه كويس، وبعد كده بوصله قريب يعني من الخليط بتاعي، انزله واحده واحده. شايفين السباتولا بنزل عليها الخليط عشان ما ينزلش مره واحده، وممكن ينزل يهبط لي الخليط بتاعي. وبرضه تقليب زي ما انتوا شايفين، الحركه دي ما بتخليش اقلب كتير في الخليط الكيك. بعد كده هحطه في قالب، اي قالب عندي. دي حلوة قوي جدا لو عايزة تعملي توتة رائعة. هحطها في اي قالب عندي، واحطها في درجة 170 درجة. تاخد حوالي 35 دقيقة ل 40 دقيقة على حسب الفرن بتاعك. الباقي فاضل باقي عندي، حطيته في قوالب الكب كيك ديت السيليكون. وحبيت بقى ايه ازود شوية حاجات كده، شوكليت، و عندي انواع، كذا انواع كده شوكليت حطيتهم عليها للاولاد يعني. هي بصراحة يعني فعلا التورته دي، الكيكه دي تنفع للتورت قوي. برضو حبيت احط حته قطع تمر، لو ممكن تحطي اي مثلا انواع فواكه مجففه تبقى لذيذه جدا برضو. زي ما قلت لكم، لو حبيتي تعمليها بطعم البرتقال تحطي على البيض بشر برتقال، وبدل اللبن هنعمله عصير برتقال. برضو هنحط الكب كيك دوت بياخد اقل من الكيكه، يعني انتي تتابعيه من 15 ل 20 دقيقه برضو على 170. لو عجبتك الوصفه دي ما تنسيش بقى تعملي سبسكرايب وفعلي الجرس وشجعيني بلايك، شجعيني بلايك، يا ريت يا ريت يا ريت. ادي القوالب ده طبعا الشوكولاته نزلت تحت، فطبيعي يعني بتبقى لونها كده. وادي الكيكه بعد ما قلبتها، لازم تخلي الكيكه تبرد قبل ما تقلبيها. فعلا كيكه رائعه، يعني المقدار ده صغير مش كبير، بس الكيكه عشان هشه ما شاء الله عملت لي يعني كيكايه وحلوه يعني مش صغيره. ممكن تعمليها في قوالب كب كيك كلها، وتزينيها بكريمه. انت بقى ابدعي بقى وايه وممكن تعمليها بأي بقى قالب مستطيل مدور، وتعمليها طبعا تضاعف المقدار اللي انا هكتبهولك. بيبقى آه عاوزاها توتة كبيرة، بتبقى سهلة جدا انك تفصلي على الصفار عن البياض. زائد ما عندكيش مثلا بيكنج باودر، ما عندكيش بيكربونات، وحاملة الوصفة دي في منتهى الجمال ومنتهى السهولة. شايفين هشة قوي قوي، يعني فعلا اسفنجية بطريقة فظيعة. متنسيش بقى تشجعني بلايك، واقولك سلام عليكم.